I give up, no, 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 I give up, no, no, can't deny it, no, no, I. On réalise le circuit électrique représenté dans la figure A comportant un générateur de force électromotrice E, deux conducteurs ohmiques R1 et R2, un condensateur initialement déchargé, et Q شحال كتساوي ديال الكوندنساتور Q كتساوي 0. Un interrupteur K. On ferme K à un instant pris comme origine de date T égale 0 et on visualise à l'aide d'un dispositif informatisé des tensions UAB et UBM. On obtient les graphes de la figure 2. Premièrement, نطراسيو عندنا هذا السيركوي ديالنا. À T égale 0, on ferme l'interrupteur. C'est récité. Donc, premièrement, je قال لي على أن R1 كتساوي 20 ohms. زيد سيدي. R2 est inconnu. La capacité inconnue et la charge initiale يعني Q0 اش كتساوي 0 coulomb. يعني راه initialement bien sûr déchargé. C'est récité. Premièrement, on a deux courbes, les deux courbes. On a deux courbes, U en fonction du temps. On a la courbe l'eau, voilà. On a la deuxième courbe. Bien sûr, les deux courbes sont constantes en même temps. هذا ملي يولي constante, حتى الآخر يولي constante ديال الاخر هي 0. فوالا لا فالور ديالو هي 0. بيان هذا سماه C1 لا كوب 1 وهذا سماه C2. Donc en utilisant les caractéristiques du régime permanent, montrer que la courbe C1 représente les variations de la tension UBM. Bien. Donc, premièrement, je n'ai UBM. Fini UBM. C'est la sidi حطيه وهنا A وهنا B وهنا M. نقدر أنا نزيد واحد بوان هنا. Par exemple, نسميها K. ياك؟ ها لو كورون. La tension ديال الجينيراتور هو هذا. إذا bien sûr بالنسبة للجينيراتور tension والكورون عندهم même sens. ها لو كورون شتيه؟ فين جاي دار لو كورون فين وصل هذه هي اي شتكون هذه فوالا يو ار 2 اللي اسمها هو يو ا بي هذه يو ار 1 اللي غتجيني انا اش فوالا يو بي كا فوالا زيد هذه اش غنسميها يو سي اللي هي شناهي يو كا ام اكزاكتومون غتجيني يو كا ام بيان الا قلت لك يو بي ام هو هذا ولا ماشي هو هذا؟ تقول لي هو هذا يو بي ام بلي بوتونسييل يو بي ام اش كيساوي؟ غتقول لي يو بي ام هي في بي موان في ام زيد كنقص كا اذا في بي موان في كا بلس في كا موان في ام هاد لا طونسيون شنو هو؟ يو بي كا زيد بلس يو كا ام إذا يو بي كا شنو هي؟ هي يو ار 1 زيد هذا يو سي متفقين؟ هذا هو يو سي إذا يو بي ام شنو هي؟ ثبتنا لي أن هي يو ار 1 بلس يو سي نخدمو في لي كونديسيون فينال لأنه قال لي في ريجيم بيرمانون دونك يو بي ام في لانفيني اش كتساوي؟ هي يو ار 1 في لانفيني بلس يو سي في لانفيني حنا اون سي كو يو ار 1 ولا يو ار دي مانيير جينيرال فين كتمشي في لانفيني كتمشي 0 دونك يو ار 1 في لانفيني ايكال 0 بقات لي يو بي ام في لانفيني زيد تري بيان كتساوي يو سي كتساوي برافو عليك كتساوي او اكزاكتومون بحال
exactement مع R1 و R2 بجوج غيمشيو للزيرو فوالا تري بيان واحد المسألة هنا إمتى يو سي في الانفيني كتساوي او يو سي في الانفيني كتساوي او برافو عليك إلا كان عندي ان سول كوندنساتور البارح كنا خدامين واحد ليكزارسيس فيه 3 كوندنساتور الديبار ديالو في الار سي وغادي يسالي بالار ان سي يو سي الانفيني ديال واحد منهم صغر من او متفقين بيان سير اسيدي دونك مونطرين على ان يو سي فينا مالها كتساوي او متفقين زيد اسيدي باغ كونتر بالنسبه للاكور الثاني يو سي فين مشى في الانفيني زيرو اذا هذا شنو هو هذا يو بي ام راه في الانفيني ما كيمشيش زيرو كيمشي اون فالور ماك اذا مشى ليا الاو اذا فريمون هاد سي 1 ريبريزونت لا فارياسيون دو يو بي ام برافو عليك دونك فوالا ديال يو ا بي سي 2 دونك اش غادي نقول ليه يو بي ام اي représenté l'évolution dialogue est représentée par la courbe C1. C'est la décidée. Question numéro 2. Trouver à l'instant t égale 0 l'expression de l'intensité du courant I0. Il y a les conditions initiales. C'est décidé. D'après la loi d'additivité, d'après la loi d'additivité, voilà, c'est la solution UC plus UR1 plus UR2 كتساوي اش؟ كتساوي E. علاش؟ عندي un échelon montant, عندي la charge. علاش؟ nous avons relié le condensateur avec le générateur ou c'est dit l'interrupteur. Donc عندي la charge. C'est la solution. Ça veut dire UC في les conditions initiales plus UR1 في les conditions initiales plus UR2 في les conditions initiales égale à E. Bien sûr, UC في les conditions initiales كتساوي 0. Donc علاش؟ لأنه قلنا Q à T égale 0 لأن UC 0 اش كتساوي؟ Q 0 sur C. إذا puisque Q كتساوي 0 UC كتساوي 0. بقات لي UR1 شنو هي R1 في I0 UR2 هي R2 في I0 اش كتساوي ليا نفاكتوريزي في I0 فاكتور دو R1 بلس R2 كتساوي ليا دونك اش دونك I0 الله يرضي عليك اش كتساوي R1 بلس R2 très bien l'expression demandée في l'exercice en fonction de UC. نديروا ليه l'équation différentielle bien sûr كنستعملوا la loi des mailles ou bien la loi d'additivité. Donc la loi des mailles. Bien sûr ملي كنبغي انا ندير l'équation différentielle رد بالك هو انني ملي كنستعمل la loi des mailles كنستعمل في الانستون تي. ما كنديرش كونديسيون انيسيال اي فينال في الانستون تي باش حتى واحد يمشي ليا زيرو. اذا بقات لي يو سي بلس يو ار 1 بلس يو ار 2 كتساوي ليا E. Donc, vous avez UC plus R1 I, je sais pas, I initial. Z plus R2I, je sais pas, et donc UC plus R1 plus R2, c'est le CD. Voilà. I, je sais pas, E. Ou bien sûr, I, je sais pas, D sur DT ديال Q. اللي هي D sur DT ديال C fois UC. وسميناها كون نخرجها. إذا هي سي دي يو سي سور نعوضها هنا غتولي عندي يو سي زيد بلس ار 1 بلس ار 2 فوا سي زيد دي يو سي سور est égal à E. Voilà. Exactement. On dirait R. علاش les deux conducteurs associés en série. وحنا كنعرفوا R équivalente l'association en série ديال les conducteurs ohmiques كندير la somme. عارفين شنو هذا؟ الغروندور. هذا باينه هو طو. عارفين اشنو كنا درنا؟ nous avons démontré le changement de variable. الا شدينا الغروندور اللي مضروب في الديريفي قسمناه على الغروندور اللي مضروب في البريميتيف كنلقاو توجور طو. سير اسيدي دونك طو راه باينه هنا غنلقاوها هي R1 plus R2 fois C. Voilà, وبينا انها homogène avec le temps ملي كندير ريزيستانس فاش في الكاباسيتي.
La solution, بدنا نكتبوا قدامنا هاد l'équation لقينا UC plus R1 plus R2 fois C DUC sur DT. هذا la solution, هذا l'équation différentielle لقينا en fonction de UC. لقينا égal bien sûr E. هذه غيعطيني السوليسيون. اش قال لي؟ في la question 4. في la question 4 قال لي UC de T égale A facteur de 1 moins exponentielle moins lambda T. Ou bien sûr A كيفاش كنلقاها؟ les conditions finales ما مضروباش في l'exponentielle. عارفين؟ les conditions finales. Bien. مي حنا دابا نديرو دير اسيدي الديريف نمشيو بال لا ميثود كلاسيك ندير الديريف ديال هادشي هذا دي يو سي سور دي تي ا مالكم خرج اسيدي هي ا دي سور دي تي ديال اش 1 موان اكسبونونسيال موان لامدا دو تي 1 الديريف ديالها زيرو خرج الموان هنا ولات موان ا دي سور دي تي اكسبونونسيال موان لامدا دو تي الديريف ديال الاكسبونونسيال هي موان لامدا تي بريم اكسبونونسيال موان لامدا تي كونستونت في فاريابل كيبقى هي الكونستونت ياك بقات هي موان لامدا مع هادي اذا هي ا لامدا اكسبونونسيال موان لامدا دو تي هادي دي يو سي سور دي تي نمشي دابا نعوض هاد ليكسبرسيون في ليكواسيون ديفيرونسيال ليكواسيون ديفيرونسيال عندي فيها يو سي سير اسيدي يو سي هي شنو نشر هي ا فوالا هي ا موان ا exponentielle moins lambda de t plus R1 plus R2 fois C في dérivé اللي هي شنو هي؟ اللي هي lambda A exponentielle moins lambda le tout égal متفقين باش نفاكتوريزي A exponentielle donc A exponentielle moins lambda t facteur de quoi moins 1 ياك زيد وهنا فاش مضروبه فهادشي كامل زيد plus R1 plus R2 fois C la lambda سير اسيدي plus هذه زيد moins E égale 0 bien sûr mathématiquement parlant هذا اش غيساوي وهذا اش غيساوي لان الاكسبونونسيال ما كيمشيش الزيرو هذا كنلقاو بلي كونديسيون فينال اذا اش غادي ندير غادي نبدل هنا لومبلاس واش نقول A facteur de moins 1 plus R1 plus R2 fois C lambda exponentielle moins lambda T plus A moins E le tout égale 0 نعتبر هذا سيدي نعتبر هذا هو A ونعتبر هذا M ونعتبر هذا B متفقين ياك سير سيدي quel que soit M appartient à R اش عندي AM plus B égale 0 شكون غيساوي 0 A كتساوي B كتساوي 0 علاش M فاريابل M عمرها غتمشي 0 دونك B شنو هي دونك اش غادي نقول ليه دونك A moins E كتساوي 0 signifie que A نهبط شويه هنايا دونك فوالا A moins E كتساوي 0 اوتوماتيكمون اش غتساوي غتساوي او بقينا لا نكونوا الاول اش بقى ليا بقات ليا لامدا هاد غروندور مالو ا حتى هو كيساوي 0 ما غيمشيش هذا 0 علاش لان ا كتساوي او اذا شكون اللي غيمشي 0 هو هاد الفاكتور هذا سي سيدي اي 1 moins 1 plus R1 plus R2 سير سيدي R2 fois C lambda le tout égal دي هاد الموان 1 هنا غتولي عندي R1 plus R2 لو تو فوا سي لامدا اش كتساوي ليا اذا لامدا اش كتساوي 1 سور R ايكيفالونت فوالا فوا سي اللي هي شنو هي اللي هي 1 سور طو برافو عليك دابا عوض رجع لي هذا يو سي دو تي يو سي دو تي اش كتساوي فوالا ا لقيناها هي او فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان تي surtout la solution de l'équation différentielle en fonction de UC. Cinquièmement, on déduire les expressions de UAB et UBM. UAB, qu'est-ce que ça veut dire? UAB. هي هذيك
هي يو ار 2. غتقول لي يا استاذ يو ا بي عندنا كيسيون 5 يو ا بي هي ار 2 فوا اي. اذا يو ا بي اش كتساوي؟ هي ار 2 فوا سي دي يو سي سور دي تي. اذا هي ار 2 فوا سي دي سور دي تي ديال او فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان تي سورتو او مالها خرج هي كونستونت. اذا تولي هي او ار 2 فوا سي دي سور دي تي 1 موان اكسبونونسيال موان تي سورتو. مالها خرج هي الموان هنا ولات هي موان او ار 2 فوا سي دي سور دي تي اكسبونونسيال موان تي سورتو. سير سيدي نفس البرانسيب هي ار 2 فوا سي زيد موان تي سورتو بريم اكسبونونسيال موان تي سورتو. اش بقات لي هنا؟ موان هي او ار 2 فوا سي سورتو اكسبونونسيال موان تي سورتو. واشنو هي طو؟ فوالا هي ار 1 بلس ار 2 فوا سي اكسبونونسيال موان تي سورتو. مشات لي سي مع سي هي او ار 2 على ار 1 بلس ار 2 اكسبونونسيال موان تي سورتو. هذه هي يو ا بي. واحد المساله هنا هذاك الشيء ملي كيكون عندك كونديتور اوميك واحد لا كيبدا من او وفي كيمشي لزي لان كتعوض تي بلانفيني اكسبونونسيال موان انفيني هي زي زيرو. اذا نرد معايا هنا فين ما يكون عندك في الاخ سي جي فين ما يكون عندك كونديتور اوميك عندك هي او فوا ار على لا سوم دي ريزيستانس. بيان سور كان عندك اكثر من كونديتور او اما لو كان واحد او اكسبونونسيال او غتمشي ليك طو مع طو عارفين غتبقى غير او عارفين. اذا نرد معايا البال بحال القاعده فيها لا سوم على لا سوم اكزاكتومون ديال اش هادي depuis la somme des forces électromotrices moins la somme des forces contre à la somme des résistances. Exactement. إذا بقات لي يو ا بي هي او في ار 2 على ار 1 بلس ار 2 اكسبونونسيال. اللي قلت لك عطيني يو ار 1 اش غتلقى استاذ معاذ؟ يو ار 1 هادشي بما ندويو عليه هادشي. سير اسيدي قال لك عطيني يو بي ام. يو بي ام بينا وبين انها هي يو ار 1 بلس يو سي. يو ار 1 بلا ما نعاود هادشي كامل غنقول يو ار 1 هي ار 1 بلس دي يو سي على دي تما غادي اش غنلقى؟ او في ار 1 على ار 1 بلس نديرو غير الوات ديفيد عندك يو بي ام زائد يو ا بي كتساوي اكزاكتومون ولا من الوا دا ديفيد حتى هي صحيحه متفقين. سير اسيدي دونك اش تقول لي؟ غتقول لي اذا يو بي ام كتساوي هذه راه باينه هي او ار 1 على ار 1 بلس ار 2 اكسبونونسيال موان تي سورتو بلس او فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان تي سورتو. هذه هي يو بي ام. Sixièmement, à l'aide du graphe, trouvez les valeurs de E, I0, R2. اشنو قلنا قبيله؟ نو قبل ما نوصل لشي اش قلنا قبيله؟ يو بي ام في الانفيني فين مشات؟ او كيستيون 6 هذا ياك؟ غتقول لي يو بي ام في لي كونديسيون انيسيال هي يو ار 1 في لي كونديسيون انيسيال ياك؟ ولا في لي كونديسيون فينال؟ خدم في لي كونديسيون فينال ياك؟ يو بي ام في لي كونديسيون فينال اش كتساوي؟ هي يو ار 1 في لي كونديسيون فينال بلس يو سي في لي كونديسيون فينال. هذه مالها كتمشي اي كونديكتور اوميك فينالمون كيمشي زيرو سوا في شارج سوا في دي شارج. غير هو في لا شارج كيكون ديكرواسون في لا شارج كيكون كرواسون. علاش جاي من فالور اللي هي مينيمال. سير اسيدي اذا يو بي ام في لي كونديسيون فينال اش كتساوي يو سي في لي كونديسيون اللي هي شناهي؟ او من الكراف شحال حقيتوها؟ هي 12 هي 12 فولت. سير اسيدي
اي زيرو أستاذ وقيلا خصنا مي غنلقاها مي غنجبدوها لا أستاذ عندك إي زيرو هي أو على أن بلس ما عندكش ار ما عندكش ار 2 غنخدم بلي كونديسيون انيسيال ديال يو ار 1 ديال من هذا أستاذ كاين ولكن غتبقى ار 2 هاد لاكور ديال من ديال يو ار 2 نو ديال يو ار 1 يو ار 2 ديال يو ار بي ديال يو ار بي ياك هذا شنو فيه في يو ار 1 في يو ار 1 ياك داكور دونك هذا ديال من غتقول لي هذا ديال يو ار 2 غنخدم بلي كونديسيون انيسيال ديال يو بي ام اش غنقول يو بي ام في لي كونديسيون انيسيال اش كتساوي هي يو ار 1 في لي كونديسيون انيسيال بلس يو سي في لي كونديسيون انيسيال اش كتساوي هذه حقاش انيسيالمون ديشارجي اذا بقات لي يو بي ام في لي كونديسيون انيسيال هي ار 1 في اي 0 اللي هي يو ار 1 في لي كونديسيون انيسيال دونك اوتوماتيكمون اي 0 هي يو بي ام في لي كونديسيون انيسيال sur R1 اذا يو بي ام اش كتساوي إي صافي تساوي 8 8 ياك فوالا سي سي يو ار 2 ما تخرج دونك هي 8 sur R1 اش كتساوي 20 20 هي شحال امبير برافو عليك هذه هي اي 0 سير اسيدي يو ار 2 ما خرجش خدمنا بها لا عندك لانكون يا اكزاكتومون دابا عندك ار 2 غنخدم باش يو ار 2 دونك غنقول ليه يو ار 2 في لي كونديسيون انيسيال هي ار 2 في اي 0 لان شكون كيخلي يو ار في كونديسيون انيسيال هو اي هذا راه مالو كونستانت اذا سير اسيدي ار 2 ليكواسيون شنو هي يو ار 2 في لي كونديسيون انيسيال سور اي 0 شحال كتساوي يو ار 2 في لي كونديسيون انيسيال 4 ياك سير اسيدي هي 4 هي 4 sur 0,4 اللي هي 10 اوم عندنا اي 0 كتساوي او سيغ ار اكزاكتومون ولا نمشي عن طريق اي 0 ديروا الدوزيام ميثود قلنا اي 0 واش كتساوي هي او ار 1 بلس ار 2 اذا ار 1 بلس ار 2 هي او sur اي 0 اذا ار 2 هي شنو هي او sur اي 0 موان اذا ار 2 هي او قلنا 12 sur 0,4 moins 20 اذا ار 2 هي déterminer la valeur de la constante de temps taux et en déduire la valeur de C ما عنديش طونجون شنو غندير باش عرفناها ديال من هذا قلنا يو ار 2 ياك غنمشي لهذا عرفتي علاش لان مشيت لهذا وبيعوض يو بي ام لوغسكو تي ايغال طو عندي جوج ديال لي زيكسبونسيال تما ماشي ساهل غادي نقول يو ار 2 اللي لقينا دو تي اش كتساوي هي او ار 2 sur R1 plus R2 exponentielle moins T sur ton متفقين ياك دونك غتقول لي يو ار 2 ها هي يو ار 2 في الانستون T ايغال ا طو ونعوض في السوليسيون كيف ما شفنا في لو كور بيان سور زيد هي او ار 2 على R1 plus R2 exponentielle moins طو sur طو عوضنا تي باش بالطو اكسبونونسيال ديال اش هادي اذا هي او ار 2 على R1 plus R2 exponentielle moins 1 exponentielle moins 1 0,7 0,7 أو 30 شنو هي هادي؟ هي 1.48 تقول لي دونك يو ار 2 دو تي اش كتساوي هي او ار 2 على ار 1 بلس ار 2 اكسبونونسيال موان 1 اللي هي شنو هي؟ اكسبونونسيال موان 1 هي 0.37 شنو هو الكروندور؟ تقول لي استاذ الكروندور هذا بلا نمشي نحسبو راه عندي او عندي ار 1 عندي ار 2 راه هو ار 2 في كونديسيون انيسيال الا قلنا هنا ار 2 في كونديسيون انيسيال نعوض تي باش بزي اكسبونونسيال زي وهو واحد اذا بقى لي هذا بقى لي هو ار 2 في كونديسيون انيسيال غتقول لي يو ار 2 لورسكو تي ايغال 0 هي او ار 2 على ار 1 plus R2 exponentielle moins 0 sur taux. Exponentielle 0 هو إذا هو E R2 على R1 plus R2 هذا راه هو U R2 lorsque t égale 0 نعوض هنا
إذا UR2 lorsque T égale taux اش كتساوي؟ كتساوي لي هي UR2 في لي كونديسيون إنيسيال في 0.37. برافو عليك، هي 4 في 0.37 هي 1.47 فولت. هذه هي UR2 lorsque T égale taux. غنجيو نقلبو على هنا اكزاكتومون، غتجيك قد شحال هذيك؟ 1.47. غدير لا بروجيكسيون غتجيك 0.3. Donc par projection, on trouve que taux égale 0,3 millisecondes fois 10 à la puissance moins 3 ولات seconde. C, شنو نقول ليه؟ On sait, voilà, on sait que taux égale à R1 plus R2 fois C. Donc C مالها هي taux على R1 plus R2. Donc إذا C هي 0,3 في 10 à la puissance moins 3 على شحال لقينا؟ R1 20 ياك، و R2 شحال لقيناها؟ 10. سير سيدي. إذا C 1 fois 10 à la puissance moins 5. إذا هي moins 5 10 à la puissance moins 5 فراد، اللي هي شناهي؟ اللي هي 10 ميكرو. ما عندي ما يتسالك. نوتي بيان انك باش تدوز من فراد الميكرو فراد تضيف 10 أس 6. سير. Déterminer l'instant T' où l'énergie emmagasinée dans le condensateur est 49% de sa valeur finale. Donc huitièmement, عندي l'énergie électrique في l'instant T اش قال لي؟ قال لي هي فوالا هي 49% من l'énergie électrique ماك. هو قال لي فينا شنو فينا؟ هي الماكسيمال. علاش؟ عندي لا شارج l'énergie électrique maximale. شنو هي هذه؟ هذه هي 1 sur 2 C fois UC carré. هذه 0 بيان سور 49 لأنها نقسم على 100. سير سيدي fois 1 demi. Très bien. هذه باش نعوضها على بثلاث ذات بالسوليسيون. إذا هي 1 sur 2 C E facteur de 1 moins exponentielle moins T sur taux. Le tout au carré. 0.49 سيدي 1 sur 2 C E au carré. مشى ليا هادشي اش بقى ليا 1 moins exponentielle moins T sur taux le tout au carré اش كتساوي؟ زيد سيدي اش غندير؟ إذا 1 moins exponentielle moins T sur taux égale la racine ديال متفقين ياك؟ إذا خصني ندير هنا بلوس ولا موان؟ شنو نختار؟ نختار بلوس. بوركوا؟ غتقول لي 1 moins exponentielle moins T sur taux مالها؟ محصورة بيناش؟ بين 0 هنا راه ايماج ياك اكسبونونسيال 0 هو 1 موان 1 يعني هذا لا سوم يقدر يساوي زي ولكن ما عمر ما يساوي واحد. علاش؟ الاكسبونونسيال ما كيساويش، خاصو الاكسبونونسيال يساوي 0 باش يولي او ايكال. اكزاكتومون حقاش كيمشي اسامبتوت 0 ولكن ما كيساويش فوالا. اذا اش غناخذ لا فالور بوزي؟ اذا 1 موان اكسبونونسيال موان تي سورتو ايكال لا راسين ديال 0 49 سيدي. دي هذا هنا وجيب هذا هنا. إذا 1 موان راسين 0.49 إيكال إكسبونونسيال موان تي. بغيت لا دات أنا سير سيدي تولي عندي الألان ديال 1 موان الغاسين ديال 0.49 موان تي سور. إذا تي اش غتساوي؟ هي موان طو الألان ديال 1 موان الغاسين ديال 0.49. إذا هي 0 هنا موان بيان سور 3 10 à la puissance moins 3 زيد الالان ديال 1 موان الغاسين ديال 0.49. حسب لي يا سيدي هادشي 1 سكوند.